عليكم طلبة، كي دايرين؟ صافا مزيانين بخير. اليوم ان شاء الله احنا مازالين في التتمه التالي ديالنا جينيتيك 1 بالنسبه اس في اس 4. دونك في لي فيديوز اللي دازو كنا شفنا يعني ليكزيرسيس 1 و ليكزيرسيس 2، تعرفنا على ليبوتيز اللي طاحت فيهم وكذلك الطريقه اللي غنتعاملوا مع ديك لي كيستيون اللي جاونا في ديك ليكزيرسيس. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا ليكزيرسيس الثالث من التيدي ديالنا، غنتعرفوا على ليبوتيز اللي فيه وكيفاش غنتعاملوا مع الكيستيون اللي غيجينا فيه. دونك باش بلا ما نطول عليكم نقراو ليكزيرسيس مجموعين وناخذوا المعطيات ومن بعد ندوزو للخدمه ديالو. بالنسبة للتمرين الثالث عندنا au cours de plusieurs années un couple de cobayes noirs a produit 29 discordances noires et 9 blancs. La question: quels sont les génotypes des parents et ceux de leur discordance؟ هنا بالنسبة لهذا التمرين هذا خداونا واحد الكوبل دو كوباي نوار ابخي واحد plusieurs années عطاونا واحد ديسكوندونس. هاد الديسكوندونس هادي فيها 29 اللي هما نوار اي 9 بلون. كيستيون كيقول لك يعني شنو هو لي جينوتيب لي بارون د ديسكوندونس هادي اللي حصلنا عليها. هنا عندنا التزاوج اللي داروا لنا، عندنا واحد الكوباي نوار داروا له واحد التزاوج مع الكوباي كذلك نوار، عطاونا واحد ديسكوندونس اللي فيها 29 كوباي نوار اي 9 كوباي بلون. هذا هو التزاوج اللي دارونا، يعني دارونا واحد الكوبل دي كوباي اللي هما عندنا كوباي نوار اي كوباي نوار، تم بيناتهم التزاوج، عطاونا الديسكوندونس اللي فيها 29 لي كوباي نوار اي 9 بلون. الكيستيون اللي تطرح عليك هو شنو هو الجينوتيب هذا لي بارون هادو وكذلك هاد الديسكوندونس اللي حصلنا عليها. هنا باش يعني تجاوب على هذا السؤال هذا ضروري الجينيتيك ضروري دير فيها جيستيفيكاسيون اي ليكسبليكاسيون، ما تدوز ليكسبليكاسيون حتى دير جيستيفيكاسيون ليكزيرسيس ديالك، يعني تحدد التزاوج، تحدد لي دومينونس، تحدد لي غاسبير، تحدد لي كاركتير واش محمولات كثير ولا اوتوزوم، هادو ضروريين ديرهم لهم عاد دوز ليكسبليكاسيون لي كروازمون ديالك. دونك حنا غادي نبداو يعني ليكسبليكاسيون ولا جيستيفيكاسيون ديالنا، عاد ندوزو نديرو ليكسبليكاسيون ديال التزاوج هذا. بالنسبه قلنا عندنا واحد الكروازمون افيك ان كوبل دو كوباي نوار، يعني اللي غادي نلاحظوا في التمرين اننا عندنا واحد الكروازمون يعني اولا واحد الكاركتير الكولور لي كوباي. هنا كنستنتج ان الكروازمون ديالي غادي يكون مونو هيبريديزم، لهذا كنقول ان on a étudié d'un seul caractère et la coloration, donc le croisement d'un monohybridisme. هنا كنستنتج في التمرين ديالي ولا في معطيات التمرين ليتيد دان سول كاركتير، يعني درنا دراسه ترانسميسيون دواحد الكاركتير اللي هو الكولوراسيون. هنا كنقول باللي لي كروازمون ديالي عندنا مونو هيبريديزم. والخاصيه الثانيه كنجي كنلاحظ الاف 1 ديالي، الريزلطات ديال الاف 1 اللي حصلت عليها عندنا لي résultats des individus de F1 sont différentes, donc les deux parents ou un seul n'est pas un race pure. يعني ملي كنلاحظ في الريزلطات F1 ديالي انها sont différentes، فيها يعني لي بيرسونتاج ماشي 100% ماشي كاملين نفس الصفه، كتكون عندي هنايا لي بارون بجوج بهم اولا واحد فيهم غادي يكون ne sont pas des races pures. وهنا كيكون لوا او بروميير لوا دو مانديل ما تحققش، اللي كيقول باللي دو بارون هوموزيغوت كيعطيونا اف 1 هيبريد، يعني دو بارون من سلاله نقيه يعطيو لي اف 1 هيبريد. هنا هاد لوا هذا ما تحققش، لهذا غادي يكون عندنا واحد من لي بارون ولا جوج بهم نو سون با دي راس بير، غيكون عندهم الاقتران مختلف. دونك قلنا les résultats des individus de F1 sont différents, donc les deux parents ou un seul n'est pas un race pure.
ليطاب الثالثه كنجيو كنحددوا الدومينونس والريسيسيف. عندنا لالي ريسبونسابل دو لا كولوراسيون نوار اي دومينونس نرمزوا له بغروند ان، كو لالي ريسبونسابل دو لا كولوراسيون بلانك ان ريسيسيف غنرمزوا له بان صغيره. هنا بالنسبه للدومينونس كذلك كنشوفوا لي بارون اي لا ديسكوندونس اللي كنحصلوا عليها. انا في لي بارون عندي بجوج بهم نوار اي نوار. ملي كنجي الديسكوندونس اللي حصلت عليها كنلاحظ ان تبانوا لي صفات جدادين واللي هي بلوند. يعني استنتاج اللي غادي نستنتج ان لي بارون ديالي اللي عندي حاملين ديك الصفه بالبلوند مي ريسيسيف ما كتبانش. لهذا كنستنتج شكون هو الدومينونس اي شكون هو الريسيسيف. كنقول بلي لا لي ريسبونسابل دو لا كولوراسيون نوار اي دومينونت ان غروند ان رموز مهمين بزاف. يعني اللي غدير الدومينونس خاصك ديرو للريسيسيف. علاش درنا هنا غروند ان؟ كنديو يعني على حساب الحرف الاولي، لهذا كنديرو غروند ان كو لا لي ريسبونسابل دو لا كولوراسيون بلانك اي ريسيسيف اللي هو بوتي ان. كنديو انطلاقا من البروميير حرف الاسم، انطلاقا من الحرف الاولي ديال الاسم الصفه الدومينونس. هنا كنكونوا حددنا يعني من دومينونس الريسيسيف. كيجي كتبقى لنا واش هاد لي جين هذا محمول على صبغيات جنسيه او لا اوتوزوم. عندنا لو جين اي بورتي بار لوتوزوم. علاش؟ حيت حنا ما محددناش المال الفوميل، يعني في الديسكوندونس ما كيحددولناش لو سيكس. يعني عندهم صفات مجموعين لي زانديفيدي كامله ما مديبارينش لو سيكس، لهذا كنقولوا بلي هاد لي جين هذا اوتوزوم. دونك دابا كنكونوا درنا جوستيفيكاسيون لي دوني ديالنا، كيبقى لنا اننا ننتقلوا ليكسبليكاسيون. بالنسبه ليكسبليكاسيون عندنا تزاوج واحد اللي هو كوباي نوار مع كوباي نوار، وخصنا نحصلوا على الريزلطا اللي دايرينها هما في التمرين. دونك ندوزو دابا ليكسبليكاسيون. وبالنسبه ليكسبليكاسيون التزاوج ديالنا عندنا ليكسبليكاسيون دي جينوتيب دي بارون اي لور ديسكوندونس. يعني في هذه ليكسبليكاسيون خصني نبين لي جينوتيب لي بارون وكذلك لي جينوتيب ديك ديسكوندونس اللي غادي نحصل عليهم. اذا التزاوج ديالنا هو ما بين الكوباي نوار اي كوباي نوار. بالنسبه للفينوتيب، الفينوتيب عندنا غروند ان اي غروند ان. علاش؟ حيت هاد الكاركتير نوار هي اللي دومينونت، يعني هي اللي غادي تبان، لهذا كنديرو غروند ان اي غروند ان. بالنسبه للجينوتيب عندنا غروند ان بوتي ان اي غروند ان بوتي ان. علاش؟ حيت حنا قلنا هذا ان بارون او لي دو بارون نو سون با دي راز بير، وكذلك في الديسكوندونس اللي عطاونا لي زانديفيدي سون ديفيرونت. يعني عطاونا 29 اللي هما نوار اي 9 اللي هما بلون. لهذا يعني كاينه واحد الصفه متناحيه محموله عند الاباء. وعلاش درناهم بجوج ما درناش غير واحد؟ حيت هنا باش نحصلوا على هاد الريزلطا اللي عطاونا في ديك الديسكوندونس خاص الاباء يكونوا بجوج بهم غير متشابهين الاقتران. لهذا في الجينوتيب ديالهم درنا غروند ان بوتي ان اي غروند ان بوتي ان. بالنسبه للغاميت، الاب الاولي غيعطينا 1/2 غروند ان اي 1/2 بوتي ان. كذلك الاب الثاني غيعطينا 1/2 غروند ان اي 1/2 بوتي ان. ملي كنحددوا لي غاميت ولي بورسونتاج تكون غاميت كنديروا الامشاج في الطابلو. بالنسبه عندنا لي غاميت عندنا 1/2 غروند ان 1/2 بوتي ان بالنسبه لواحد الاب. كذلك الاب الثاني عندنا 1/2 غروند ان اي 1/2 بوتي ان. كنزوجوا بيناتهم كنديروا يعني كنضربوا البيرسونتاج هذا في البيرسونتاج وكنديروا لي زالي اللي عندنا 1/4 غروند ان اللي كتعطينا الفينوتيب غروند ان. كذلك عندنا 1/4 غروند ان بوتي ان. دائما كنديروا لي دومينونس هو الفوق، كنديروا غروند ان اي بوتي ان اللي كتعطينا فينوتيب غروند ان. هنا عندنا 1/4 غروند ان بوتي ان اللي كتعطينا فينوتيب كذلك غروند ان. مي هنا عندنا 1/4 بوتي ان هنا عندنا بجوج بهم ريسيسيف كتعطينا في الفينوتيب بوتي ان. ملي كنحددوا هاد الامشاج ديالنا والبيرسونتاج ديالهم كنعطيو الريزلطا فينال واللي هي الريزلطا الاف 1 كتكون عندنا 3/4 غروند ان اي 1/4 بوتي ان. هنا كنشوفوا يعني الفينوتيب اللي عندنا 3/4 هما هادو 3 من اصل 4.
وعندنا 1/4 هي هذه 1/4 بروتيين. هاد 3/4 فيها دو تيب د الجينوتيب، فيها اللي عندنا غروند ان وعندنا جوج اخرين اللي هما غروند ان بروتيين غروند ان بروتيين. لهذا بعض الحالات كنقسموهم كنديروا 1/3 اللي كيكون عندهم جينوتيب غروند ان واحد على جوج على 3 كيكون عندهم غروند ان بروتيين. هنا ما مطلوباش منك، يعني في الإفان ديالنا كنحصلوا 3/4 غروند ان 1/4 بروتيين، واللي هي 75% ديسكوندونس نوار اللي هي 29 25% ديسكوندونس بلونك اللي هي 9. ملي ما كيخرجوا لك شي النتائج متقاربين او لا بحال اللي كيتعطاو لك في التمرين، عرف باللي يعني خطيتي في شي حاجه، يا اما في لي غامين او لا في الجينوتيب ديالك. دونك هذه هي ليكسبليكاسيون ديال التزاوج ديالنا، وهادو هما لي جينوتيب لي بارون، وهادو هما لي جينوتيب ديسكوندونس اللي غنحصلوا عليهم. كنتمنى انني نكون فيتكم وانني الشرح ديالي يكون واضح، وكنتمناو اننا نكونوا عند حسن الظن الجميع، والله يعاون والله يوفق الجميع حيت كنكونوا وصلنا لنهايه التمرين ديالنا، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ان شاء الله في تمرين جديد. وشكرا بزاف على الدعم ديالكم والتحفيز ديالكم، وما نساوش ديروا جيم وابوني القناه، والله يعاون.